السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع سباق السمارة، سباق المتعة والرياح المعاكسة والتشويق، مع البطل حمزة اللي اعلن هذا السباق هذا واللي كيتصنف من اصعب السباقات هاد السنة ديال 2023. والكلمة الاخ حمزة. السلام عليكم ورحمة الله. الاخوان هانين، كنرحبوا بخونا. بارك الله. خونا بوحيا. المهم دابا حنا مع الطاير هذا تبارك الله اللي جا من السباق الصعب ديال العيون، السباق الكارثي. ديال السمارة، عفوا دوختنا. المسابقة الكارثية لهلي. المهم الاخوان، الكاشي. الكاشي الاخوان كما كتشوفوا، هنيئا لك اخويا. بالنسبة للرقم الباقه نوريوها لهم يعرفوها. رقم الباقه. 120 07. 120 07 2020. 2020، 120 2020. بالنسبة للباقه ها هي الاخوان، ها هي مع اللوجات 120 120. ها هي طومبو ديال الكاشي ديال الجمعية ديال العصبه. اذا من هذا المنبر كنحييو جميع الجمعيات وجميع المنخرطين اللي شاركوا في هذا السباق. والكلمة لك اخي حمزة بهذا، شنو تقول بهذه المناسبة ديال الدخول هذه الحمامه؟ كنشكروا المكتب المسير اللي صار على هذا السباق هذا، وكنشكروا جميع الاخوان. والمهم الطيارة دار لالين تبارك الله اصيلة ديال السطات. بالنسبة للسلاله اخويا غنسولوك عليها الا كان شي تعريف بها. السلالة خويا راه معروفه، السلالة ديال السطات اللهم بارك، راه ديما مديكلاري اللهم بارك في الاجواء الصعبة والاجواء الكارثيه. اللهم بارك. معروفة 92 والكاتريكس. 98. الكاتريكس، وفيه الطيارة دات فيه 98 الكاتريكس، جميع الدمومه ديال السطات. اللهم بارك اللهم بارك. يعني هاد الحمام تجمع اخويا. ديال ديالو كيعاود الاخ والصديق عبد الله اديسي. عبد الله اديسي، تحية من هذا المنبر لعبد الله اديسي اللي كانت عنده اللمسة في هذا السباق وبانت اللمسة ديالو بالحميمات اللي كنفرخ به. اللهم بارك. كما كتشوفوا الاخوان جا مضروب، جا مضروب الاخوان، ضربه قاصحة. مسكين وجا. تبارك الله عليه الطير هذا، نولعوهم في العوينة وفي. اللهم بارك اخويا حمزة تبارك الله، سرح ليه الجناح. اللهم بارك. كما كتشوفوا الحمام باقيين دايرين، الجناح باقي عوج. شوف اللهم بارك. تقاد اخويا حمزة مع الرياح. تبارك الله. la forme. اللهم بارك، جنبومبي بحال هكا تبارك الله باقي يزيد اللهم بارك. اللهم بارك. هنيئا لك اخويا بد لما كتهدي الفوز ديالك وكتشاركي مع الاصدقاء واللي كتنافسهم. الفوز هذا كنهديه لجميع الاصدقاء كاملين بدون استثناء، وكن général جميع الشاويه كلشي. تحياتي لك اخويا حمزة. وكنصح شي واحد لا بغى يتولع وداك الشيء يتولع من هاد السلالة ديال 16 ولا ديال 16 ما تخيبوش. كما كانت المهم ياخذ من السلالة اللي هي كتلعب في الاجواء قاصحة. 16 راه ما تخيبكش، ولا دخلتي شي سلالة اخرى وعرفت كيفاش تدخلها. هذاك الشيء اللي كاين. الاغلبية كتدخل حمام ديال الجري وداك الشيء ديال الجري ديال الخراشش. ديال الخراشش راه ما يلعبش معاك. الخراشش ديال الطوس. السجنايه خاوي، راه الطير تبارك الله هو اللي طلع من هاد السماره الكارثة. اللهم بارك اخويا. واش هذا ضارب عنده شي ضريبات، عنده شي ضارب العام اللي فات ضارب اخويا في واحد عنده pigeon marqué، عنده فيها troisième، عنده المهم. تبارك الله طالع من هذيك طنطان الكارثية. تلاح مع الوحدة ديال الليل اللهم بارك. تبارك الله. هنيئا لك اخويا حمزة بهذا الطوير هذا، وتستاهل اخويا حمزة. كما كنشوفوك كتشارك معاهم في الجروبات وكتشاركهم الفرحة وكتبارك مع الدراري. اذا هنيئا لك اخويا حمزة بهذا البياس هذا. وللذكرى الاخوان هذه راه ما بقاش مسابقة ديال بقاش هذا السباق ديال السرعة ولا ديال سميتو، هذا السباق هذا ديال اخذ السلالة اخذ الجينات صافي. هادشي اللي ولا بقيناش باغيين نتسابقوا ولينا باغينا السلالات نعصروا وناخذوا منها. ونتمناو كل خير والله ييسر ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا الى هنا ننتهي مع البطل حمزة حفيظ اللي اعلن في سباق السماره، والله يسخر الاخوان كاملين اللي باقي ما ديكلاراوش. تحياتي لكم، وهاد الطلقة راه غتبقى في التاريخ. تحية للشاويه اللي طبعت تبارك الله سطات اللهم بارك. اللهم بارك. تحياتي للجميع. اللي كاين دابا على ما يزيد 30 حمامه تبارك الله في سطات. تبارك الله تبارك الله اخويا حمزة، معلومة مؤكدة. اذا ال contrôle تم بنجاح وتمت المعاينة، وكما شفتوا الاخوان الجناح تبارك الله شو الريش كيم كيعوج وكيم ventilé اخويا تبارك الله. اذا الى هنا ننتهي. انا نزيدو نولعوهم فيه، انا شامخ القدر. تبارك الله. وال ornithose راه ما كيحيش من الودنين دابا مسكين، باش تعرف الحمام راه لقى رياحه. لقى الرياح اخويا حمزه. بصح اخويا. ايوا نولعوكم في هاد البياسات اللي بقاو عند حمزه. ها هما شجينا عاد الدورة تا هو على قد الحال ومسكسك عليها شويه. اذا راه كان تا هو جبد شي زحف، طلقوا في راسهم.